السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة حلويات ومملحات. كنتمنى دائما تكونوا بألف خير وعلى خير. اليوم إن شاء الله فغادي نشوفوا مع بعض طريقة عمل لي مافين بالفانيلا زائد حبيبات الشوكولا، هائلين سهلين جدا في التحضير ديالهم وسريعين كذلك، ما كياخذوناش وقت بزاف في التحضير ديالهم ما عدا مدة الطهي اللي تياخذوا شويه ديال الوقت. غادي نشوفوا يعني ماكسيموم 40 دقيقه غادي يكونوا عندنا واجدين ان شاء الله بحول الله. فنمروا الان نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. كنتمنى ينالوا اعجابكم وفرجه ممتعه. فبالنسبه للمقادير فغادي نحتاج 300 غرام من الدقيق الابيض يكون من نوعيه ممتازه. 300 غرام غادي تعطيني تقريبا واحد 2 كيسان ديال العنبه ونص، 2 كيسان يكونوا عامرين. عندي هنايا 200 غرام من السكر سنيده ما يعادل واحد الكاس ديال العنبه، ونزيد واحد المعلقه كبيره. اللي كيبغي الحلاوه اللي ما كيبغيش الحلاوه فنكتفيو فقط بكاس ديال العنبه يكون عامر. 2 بيضات يكونوا متوسطين الحجم. واحد 50 غرام من حبيبات الشكلاط، ممكن هنايا على حسب الرغبه ممكن تزيدوا شويه ولا تنقصوا، داكشي كيبقى على حسب كل واحد وشنو بغى. انا اكتفيت فقط ب 50 غرام ديال حبيبات ديال الشكلاط. معلقه صغيره من الفانيلا سائله، والا ما كانش الفانيلا سائله ممكن ديروا واحد الساشي ديال سكر فاني من وزن ديال 8 غرام. قبيصه ديال الملحه، معلقه صغيره من الخماره اولا البيكينغ باودر. عندي هنايا واحد 125 غرام ديال الزبده، خديتها ذوبتها تقريبا عطاتني واحد الكاس الا ربع ديال العنبه. وكاس ديال الحليب، هذا كاس كبير يعني فيه 250 غرام اولا 250 مليلتر. عندي اذا هنايا 250 مليلتر اولا ربعه ديال الحليب. الزبده انا هنا اللي مستعمله ما فيهاش الملحه، فاذا كنتم مستعملين زبده فيها الملحه فمن الاحسن ما تضيفوش الملحه، تكتفيو فقط بالزبده اللي بالملحه عفوا اللي كاينه في الزبده. فنمروا الان نشوفوا طريقه التحضير. فبسم الله على بركه الله. انا غادي ندير في اناء 2 ديال البيضات، نضيف عليهم السكر، قبيصه ديال الملحه، الفاني، نخلط هادشي مع بعضو. الان نزيد الزبده والحليب ونرجع نخلط هادشي ونغرب الفوق منهم الدقيق مع الخماره. ضروري هنايا في اي نوع ديال الكيك اولا لي مادلين اولا لي مافين ضروري نغربلو الدقيق. صافي ونرجع نخلط هادشي مزيان حتى يندمج لي الدقيق مع داك البيض وباقي العناصر. نضيف الحبيبات ديال الشكلاط ونرجع نخلط. هنايا بغيتو تزيدوا شويه زيدوا، بغيتو ديروا حتى 100 غرام ديروها لحقاش العجينه عندنا شويه بزايد. فصافي هي العجينه ديال المافين عندي وجدات. هنايا خديت صينيه ديال الكاب كيك وضعت فيها هكا قوالب ورقيه ديال لي مادلين. هنايا اللي ما عندوش هاد الصينيه هذه فممكن يستعمل داك القوالب اللي كيتشراو كيكونوا ديال السيليكون، ممكن يعمل زعما يدير فيه لي مافين ديالو. اولا ممكن كذلك ناخذوا هاد القوالب هادو ورقيه وندبلوهم باش هكا ما يسيحوناش في الفران. وغادي الان نعمرهم. غادي ناخذ هكا العجينه، انا كنستعين بهذه ديال لاكلاص، هاد المعلقه د لاكلاص، وغادي نعمر هكا تقريبا حتى الفوق. يعني غادي نخلي على الفوق شي شويه فقط، يعني فوق من 3 ل 4 غادي نعمرهم. انا من بعد ما ساليت الملء ديال هاد القوالب هادو فبغيت نزيد كذلك نزينهم بشويه ديال الحبيبات ديال الشكلاط هكا من الفوق، فغادي نضيف عليهم هكا شويه من الفوق. فصافي بعد ما ساليت هكا تزيين لي مادلين بهاد الحبيبات ديال الشكلاط اولا لي مافين عفوا، فغادي ناخذ دابا هاد لاطه هادي وغادي ندخلها للفران. انا مسخناها من قبل على 170، يعني كيف بديت قبل ما نبدا نوجد في لي مافين اولا نخدم لي مافين فشعلت الفران على 170 درجه وخليته كيسخن. دابا غادي ندخلهم والعافيه تكون من التحت ومن الفوق. اللي عنده الفران ديال الضو العافيه من التحت ومن الفوق هكا غادي يطلعوا لنا مزيان وغادي يجي شكلهم زوين. اما اللي عنده الفران ديال الغاز
كذلك ممكن يديرهم ولكن ما غاديش يطلعوا مقببين ومزيونين بزاف. من بعد غادي تشوفوا كيفاش. المهم غادي ندخلوهم الان الفران على 170 كيف ما قلت. الفران يكون شاعل من التحت ومن الفوق، مده تقريبا داك 25 دقيقه حتى 30 دقيقه على الاكثر. صافي ندخلهم انا ونتلاقاو من بعد مع النتيجه النهائيه ان شاء الله. صافي هادو هما لي مافين بعد ما خرجتهم من الفران. فتقريبا هاد العجينه انا هادي خرجت لي 13 ديال لي مافين. فغادي نخليهم يبردوا هنايا واحد شويه في هاد المول ديالهم، واحد 5 ديال الدقائق. من بعد غادي نديمو ليهم ونحطهم فوق واحد الشبيكه حتى يبردوا تماما ونقدموهم بالف صحه وهنا. فهادو هما لي مافين بعد ما خليتهم تبردوا، يعني ديموليتهم وخليتهم يبردوا تماما. فتيجيونا على هذا الشكل هذا. كيف ما لاحظتوا ما خداوناش الوقت نهائيا في التحضير ديالهم وسهلين جدا. وهنايا غادي نحل انا معكم واحد وحده باش نشوفوهم كيفاش كيجيو من الداخل. بسم الله على بركه الله. كيجيونا مفشفشين هكا، كيجيونا من الداخل، كيجيو خفافين وكيجيو لذاذ بزاف. فكنتمنى انكم تجربوهم وينالوا اعجابكم. فلا عجبكم الفيديو ديال اليوم وعجبتكم الوصفه اللي قدمت لكم، فما تنساوش تخليوا لي لايكاتكم تعليقاتكم الزوينه اللي دائما كتنوروني بها، وكذلك اشتركوا بالقناه باش توصلوا دائما بجديد الوصفات. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعه. نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.